روح مين يجاوبك روح. هات الصور هاي. خلينا نصور. ده نظام واحد موجود حتى كثير مو اللي يخش مين لا مش مين مود مود تعليت انا وين اروح بعد؟
حياكم الله، اهلا وسهلا على الجناب الكريم زايد اشرفي، اهلا وسهلا. والموزع الوحيد في العمل عباس تعب يا حسين جينا نزور روحنا لك الصبط منثور ماكو تعب يا حسين جينا نزور ارواحنا لك الصبط منثور ماكو تعب يا حسين جينا نزور ارواحنا لك الصبط منثور بغداد جت تنظر حسين ونوره بغداد جت تنظر حسين ونوره والحلة هاي ام الكرم نشكوره والحلة هاي ام الكرم نشكوره خدام للمشاية سما وشدت راية خدام للمشاية سما وشدت راية خلهم يوقرونا وذر نوصل زحف لون الفجر خلهم يوقرونا وذر نوصل زحف لون الفجر شدوا الحيل مشاية شدوا الحيل مشاية الهد الشب دير بالك وقع على اليمين. على اليمين.
خلي بعد روحي. اشرب طبيعي داير، اشرب طبيعي داير. ويا هلا وكل هلا تنقل هلا هلا طبيعي طبيعي. سكته والله مشيني ما حكيت يا ولد. طبيعي زين. وين ابو الطبيعي؟ اشرب طبيعي داير. شبيب يلا اخوي شلون تشبيه؟ ما ثاني شنو شبيب؟ بالنسبه للبقره وين احمد؟
لا
ما فيش منبر ها؟ ما فيش منبر صور جو بعدك
يلا ثلاث